والله كل ما الملك في هذه البلاد كنت خرج ضربونا بالبيع. لا 36 وزير و36 حزب. واش حنا عندنا 36 مشكل؟ عندنا اربعة ديال المشاكل، عندنا التعليم والصحه. الاحزاب ديال المعارضة ما كنلومش انا ال RNI وال PAM، كنلوم الحركة الشعبية ديال داك الزين، وكنلوم الاتحاد الاشتراكي بقيادة الشقر. ما كيبغوش يصوتوا على لجنة تقصي الحقائق، حتى هما رفضوا، لان حتى هما فراقشيه، حتى هما واكلين. صوت، انت في معارضه، انت في معارضة وكتأيد الاغلبية. انتخابات الفراقشيه. ولا الفراقشيه ديال الفاخر معمر، باقا حاجة اللي ما زادوش فيها هي الملحة. العام الجاي غتزاد ش الملحة، العام الجاي هي غتولي غالية. الان اللحم داير 170 درهم الكيلو ديال البقري، فهمتي؟ هذه حكم. مع العلم ان عزيز خنوش دار وزير فلاحة 10 سنين، فهمتي؟ فشل في المحيط، في المخطط الازرق والمخطط الاخضر، فشل فيهم بجوج، ما بالك رئيس حكومة. لا كيقول لي انا مشاريع كذا ما كذا، لا لا. او ثاني واحد القضية كيقولوها هي اللي كتعصبني انا، حكومة كاس العالم. وحكومة صاحب الجلاله قال لك حكومة كاس العالم، كاس العالم راه فيها شهر، حنا غندير بالحكومة فيها 5 سنين. شنو تسطي هذه؟ شي حقوقيين في المحمدية، لا لا عندنا شنو ما فاهمين توزع، فهمتي؟ يمشيو يديروا تحاليل يشوفوا راسهم شكون هما. 200 درهم هما اللي خرجوا الان. خص الاحزاب تحل ودار حكومة تكنوقراطيه ديال عامين. الاحزاب راه فاشلة، راه ما كايناش سياسيين. وريني شي امين عام حاليا كيتقود السياسة، ما كاينش شي امين عام، هو هذا كلهم فاشلين باستثناء واحد، ولكن كنتمنى انه يفيق من النعسه، هو الشقر، هو اللي تقريبا هو احسن من هذا الاحد، وبن عبد الله هما اللي كيبانوا لي انا امناء عامون سياسيين. اما باش تقول لي انا حزب سياسي ولا كاين السياسة، عندنا السياسة بزاف عليهم. السياسة شنو هي؟ هي جزء لا يتجزا من الوطنية. والله كل ما الملك في هذه البلاد كنت خرج ضربونا بالبيع. السلام عليكم. للبرادعه صبر ايوب، البرادعه تصبر صبر ايوب. ايش من جا عندكم البرادعه اخويا؟ جا عندنا هشام عيد البرادعه وقال لك كنتمنى ان 5 سنين جاية نلقاكم احسن من هوك. 5 سنين اللي جات لقانا محلاتنا رابو وحنا الى الشارع تشرد متشردين. ماشي غير هو، ما تلوموش هشام عيد منا، البرلمانيين 3 ماشي غير هشام عيد منا اللي كاينه. انا راه ما كنطبل حتى شي واحد، فهمتي؟ سعيد تدلاوي، هشام عيد منا، الحاج طاهر، هذو هما البرلمانيين ديال المحمدية. دول الحاج طاهر يعني الحال هو الصحة ديالو ما كتساعدش. هشام وسعيد تدلاوي، مازال سعيد تدلاوي لقى سؤال على الوزيرة، قال لها بان السكان ها وقع عليهم وها وقع عليهم وها وقع عليهم، ولكن الجواب ديال السيدة المنصوري كان غير مقنع. قالت لي حنا كنقلبوا فين نسكنهم، والناس راه مشات كتزنق عاد غتسكنيهم. هذه وزير السكنة. اليوم كنلقاوك حاضر المؤتمر ديال العدو. من حقي، ما عنديش نحضر مع اي حزب، من حقي. هذا سؤال ما كيدخل ليا فيه حتى شي واحد كيما بغى يكون نوعه، من حقي. رغم انك صوتتي العام اللي فات الاحرار. باش عرفتيني صوت الاحرار؟ لانه كنت معاهم ودعمتيهم. لا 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 كنت غنترشح. لا جيب جبد لي هذا الفيديو، جبد لي هذا الفيديو، انا نحكم على راسي بشهرين ديال الحبس. انا جبد لي هذا الفيديو، هذا جبد لي. انا كنت غنترشح، حيدوني انا وداروا واحد السيدة واعتذروا لي، مشيت في حاليتي. اللي عمرو شافني شاد شي منشور ديال شي حزب، ها انا الانسان ما يكذبش. انا ما صوتت على ما درت الحملة حتى شي واحد، مشيت اديت الواجب الوطني، صوتت على من بغيت، فهمتي؟ باش نقول لك انا كنت واقف. لا هذا العام ما نشوفكش على الانتخابات. انا كنقول لك كنطلب من الان من هنا القائد الاعلى ديال البلاد يحل جميع الاحزاب ويدير حكومة تكنوقراط، المغرب غيتنقد. والله وجات شي حكومة سياسية اخرى في المغرب يخرق اكثر من هك. كيقول لي حكومة كاس العالم هادشي كيسطي، ودير حكومة العاب القوى، حكومة البطولة، وحكومة صاحب الجلاله. كاس العالم راه فيه اشهر، اما الحكومة راه فيها 5 سنين، والتقليص ديال الوزراء، لا 36 وزير و36 حزب. واش حنا عندنا 36 مشكل؟ عندنا 4 ديال المشاكل، عندنا التعليم والصحة والعدل والشغل، عندنا خمسة الاحزاب كافيين باش المملكة تمشي بخير. وزراء، مع العلم ان حنا عندنا مملكة نفتخر بها، هذا هو اللي كيبرد لي الجوف ديالي. عندنا 13 قرن، حتى واحد ما يقدر يحلف، عندنا 13 قرن، ولكن بقى عندك 66% ديال الامية. هذا هو المشكل.